السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم فيديو جديد. طبعا هو مو تحدي، هو اني اعلمكم فين انه اعلمكم مكان السري في التحديث الجديد اللي عند البحر. ويلا نبدأ. اول شي حاخد السلم قبل ما نروح هناك. لا ما دمين. بعدين نروح عند البحر. ما انا حتى بروح يعني مثلا ف شوفوا دحين تروح الحمام هنا تحطوا سلم عند هنا وترى هنا في دمي وهنا في كرسي، هنا في مرايا وهنا في لمبة. هنا في لمبة وهنا في مرايا، هنا في كورة، هنا كمان كورة ودمية مسكونة. فبس هذا وحوريكم كيف المركبة. تضغطوا هنا واو مرة حلو. شفتوا؟ الله حلوة. شفتوا؟ أقول إنه كمان مكان سري. روح هنا هنروح عند السفينة. عندي السفينة. أيوه حمام. شفتوا؟ هنا ادخلوا. شوفوا هنا عند الحمام. هنا ايش ندور يمكن نلقى هنا. يا رب انا بس شوف يعني وبس هذا المكان السر الثاني. فهذا عن الفيديو، لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعلوا التنبيه عشان يوصل كل اللي ننزله. وبس باي. يحبكم.